والله اليوم الجو يجنن، شوفي الماي شكد صافي. شبيج؟ ذاك منو؟ السمك هنا هواي. بس مو كل واحد يعرف يصيده. وانت تعرف؟ احاول. ها زينب، شنو هاي النظرة؟ أي نظرة؟ بس شفت الولد يصيد. لا تكولين عجبك الصياد، تبارك بسك. بنتي، لحد هسه ما تريدين تتزوجين؟ أبويا، أريد واحد أرتاح له. وافق أتزوج، بس عندي شرط. شنو شرطك؟ اللي يخطبني لازم يحل لغز. أنشدك عن 7 بنات فرض بطن مجتمعات، وحدة تموت وحدة تعيش وحدة بلا ريش. تعرف حل اللغز؟ والله يا شيخ ما عرفت. حاولت يا شيخ بس والله ما عرفت الحل. ما عرفته، صعب والله، ما قدرت. عندها لغز. شنو سالفة بنت الشيخ؟ وكل واحد اجى يخطبها ما عرف يحله. 7 بنات فرد بطن مجتمعات، 7 بنات فرد بطن مجتمعات. حيدر روح جرب تخطبها. اني صياد سمك. وش بيها؟ يمكن انت اللي تحل اللغز. خلي اجرب، مو خسران شي. عمي الشيخ، جاي اطلب ايد بنتك زينب. انت؟ اي عمي. حيدر اجى يخطبك. حيدر صياد السمك؟ اي نفسه. انت جاي تخطبني؟ اي. وتعرف شروطي؟ سمعت بيها. انشدك عن 7 بنات فرد بطن مجتمعات، وحدة تموت وحدة تعيش وحدة بلا ريش. اعتقد عرفت الحل. شنو هو؟ اعتقد عرفت الحل. شنو هو؟ الجواب ايام الاسبوع. 7 بنات يعني 7 ايام، كلهن مجتمعين باسبوع واحد، وكل يوم يخلص ويجي غيره. اي هو هذا الجواب. حيدر، حليت اللغز، بس الزواج مو لغز وبس. شنو بعد عمي؟ هذا تعرفها بالوقت المناسب.